عسلامة عسلامة البنات، شحوالكم؟ ان شاء الله الناس الكل لاباس. اليوم باش نعمل programme معاكم، باش نمشيو نعملو دورة في بوتيك متاع باش صغيرات، والبوتيك هذه عاملة un كيبوت presque les boutiques الكل، surtout هذه les prix نتاعها ياسر raisonnables ويطيحوا السوم ياسر، et surtout توا في ال Weihnachten نتاعهم عاملين 30%، عاملين 18%، كيما les pyjamas لهنا les prix entre 2 euros et jusqu'à 7 اورو، في ال rose وفي الموف وبرشا الوان اخرين. طلة سريعة هكيكا نوريكم quelques articles. هذوما زيد tigre في 8 اورو، اي هذوما في 10 اورو هكاكا، ماهمش غاليين entre 8 10 هكاكا. هكاكا تشوفوا انتوما les prix راهم ماهمش غاليين جملة، معناتها السوم هذوما يبداو ياسر raisonnables وزيد يطيحو فيهم في ال période هذايا. شوفوا محليم هذوما ياسر شخت عليهم، ياسر طيارة. فما زيد les manteaux، هذيا في الموف عاملين فيه 18%، déjà ب 18 اورو. عنا ال régal هذيا متاع les chaussettes كلاست متاع الصغار، عنا les pavoirs en silicone اللي يسويهم تبدا ب 4 اورو، منعرفش بقداش نتوما les pavoirs silicone بقداش تبيعو. هذوما les sets متاع ال bébé، ال set هذيا بكل 3 pièces ب 8 اورو، وهذيا ب 3 اورو. عنا set des pantalons هذوما ثلاثة ياسر حلوين ومزيانين، هابطينهم بثلاثة زيادة. هذوما اللي يتفرشوا على السرير متاع ال bébé، les capes de bain، منعرفش شنو تسمى هذايا، ال capes de bain هذوما ياسر حلوين cute على الاخر، هي الأسوام ماهيش غالية جملة، تنجم تشري كل شي ال bébé متاعك وتشيخ ال bébé متاعك هكا حاجات وفازات.